لا شكرا بزاف. المهم الا ما عجبنيش نقدر نرجعو ياك نقدر نرجع تتصلي بينا ولا هذا ونقوموا معاك. انا غادي نجربو الا عجبني راني جو الغاردي سينو اوكي ميرسي بوكو ميرسي افا. اهلا وسهلا كي دايرين لاباس عليكم كي دايرين مع رمضان كي دايرين مع التوجات ديال العيد ما بقى والو ان شاء الله والعيد يجي كيف ما شفتوا دابا جاني لو ليفرار وجاب لي واحد لا بروس سيشوار فريمون جابها ليا في الوقت المناسب لان كيف ما الا كنتو كتشوفوا في الفيديوهات ديالي السابقه منين جيت من الصفا ولا الحاجه اللي كنجي نشعلها كتحرق ليا ما عرفتش جو سي با كاس كي سباس تحرقات ليا العجانه جيت اوبليجي داشتي وحده من بيم تحرق ليا هذا حرقت ليا هذاك شكون اسمه البلندر هذه ديال العصير حتى هي جيت اوبليجي ديال اشتي دو بيم اي حاجه جيت نحط فيها يديا الا كتحرق ليا بغيف هذا اليوم جيت نبارطاجي معكم لي بون بلان هاد لا بروس هادي جو في ليسيي وان شاء الله غادي on va l'essayer ensemble وغادي نقول لكم si c'est un bon plan si c'est un bon achat ou pas حتى انا باقي ما جربتهاش صراحه شريت وحده اخرى ما عجبتنيش بزاف ودابا غادي نجرب هذه لي بلوز او موان بحال غيفلون اللي راها معروفه غيفلون في امريكا معروفه بزاف بان سي اون بون بروس عندي وحده ولكن ما قدرتش نجيبها معايا حيت الفولتاج اللي ديفيرون دونك جو في ايسيي سيلا ونعطيكم لو كونط روندو نقول لكم واش زوينه pour les gens qui sont intéressés pour l'acheter ou pas et en même temps je vais partager autre chose avec vous. Alors je vais partager autre chose avec vous وهو هاد لي دو جوج ديال لي سيرفيس دو طابل هادو حتى هما تحت فيهم غير هكا باغازار عند بين ما نظنش هاد لي سيرفيس هادو ديال اون بروموسيون عاد جديده كيظهر ليا من شحال هادي داو لا بروموسيون ديال هاد لي سيت دو طابل وكيف ما كنعرفوا دابا كاين الحجر الصحي يا با دامبور يا با ديكسبور جو بونس كو بين كيجبدوا دابا داكشي اللي عندهم في لو ستوك وانا طحت في هاد لو سيرفيس وعجبني بزاف فريمون كنت كنقلب على اون كولور هكايا هاد لو فير هذا وهاد نوريكم شنو هذا سي les services tendance en ce moment ديال mix and match كتكون باغ اكزومبل تيكون الطبسيل الكبير في موتيف باردون الطبسيل الكبير كيكون فيه ان موتيف والطبسيل الصغير كيكون فيه ان اوتر موتيف والزلافه حتى هي كيكون فيها ان اوتر موتيف هادشي اللي ولا دابا ولا ميكس اند ماتش ما بقاش باغ اكزومبل كنحطوا كلشي كيتشابه كل حاجه كتكون من جهه اخرى خلينا نشوف هذا هو لو سيرفيس دونك الزلافه ما كتشبهش الطبسيل الصغير والطبسيل الصغير ما كيشبهش الطبسيل الكبير هذا هو لونسوم انا غنوريهم لكم سي دو فير المهم ça se peut que هو هذا لو سيرفيس اللي غادي نوتيليزي في العيد شنو بغيت نقول لكم دونك كيجي في اون بواط اللي فيها 12 بياس دونك 12 بياس سا فو دير 4 من الزلايف 4 من الطباسل الصغار و4 من الطباسل الكبار انا صراحه ما غيقدونيش غير 4 وخديت جوج ديال لي بواط 12 في 12 هي 24 سا فو دير خديت ان سيرفيس ديال 8 بيرسون نقدر الا رجعت انا كيعجبني نشري 12 من الحاجه الا بان لي باقي عندهم نقدر ناخذ سينو جو في مو كونطونتي دو سا هاد 8 ديال بور زعما ان سيرفيس بور 8 بيرسون
هادشي اللي جيت نبارطاجي معكم دابا وي جي اوبلي لو بري فريمون تري انتريسون 150 درهم لا بواط فيها 12 بياس و بوغ 4 بيرسون دونك هادو بجوج تقاموا عليا ب 300 درهم ان سيرفيس دو تابل بور 8 بيرسون ا 300 درهم سي هميزه زوينه ياك دونك هادشي اللي غنبارطاجي معكم دابا سا سبو جو بارطاج اوتر شوز افيك فو اليوم الا ما كانش الفيديو طويله مي خليكم معايا حتى لا فان د لا فيديو باش تشوفوا سكو جي ا بارطاجي افيك نيطواي الكوزينه باش ندوز نطيب شي حاجه صراحه ما عرفتش راسي شنطيب غنشوف هذاك الشيء اللي ناقص غادي نزيدو صافي. ديما ملي كنغسل البوطو كنستيريليزيها بهذا بالخل سميتو لو فينيغر دو ميناج شريتو ما كانش من المرجان
كيولي لافابو كيبري en même temps désinfectant en même temps كيعطي une brillance. alors انا ساليت نيطواياج ديال الكوزينه وبغيت ندوز نصوب. انا صراحه ماشي هي شي حاجه بالتفاح، دونك غادي نصوب واحد الكيك بالتفاح صوص كراميل كيجي زوين بزاف. بون غنشارك معكم لي زانغريديون والطريقه كيفاش غادي نصوبو. جوج بيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال السكر نورمالمون، ولكن انا كندير غير نص كاس، جوج كيسان ديال الطحين. دي فوا هاد لو ميلونج كياخد جوج كيسان ديال الطحين، دي فوا كياخد قل، دي فوا كياخد كثر، داكشي على حسب الطحين. وعندي جوج ديال دو ساشي دو فاني اي دو ساشي ديال الخميره ديال الحلوه. نسيت كاس ديال الحليب ومعلقه ديال الخل. غندير البيض هو الاول، نزيد معاه السكر، ندير ساشي د الفاني، شويه د الملحه. هذا هو الخليط ديال الكيك ديالنا، حتى كنخلطوه ونساليو، عاد كنزيدو عليه معلقه صغيره ديال الخل وكنخلطو. هذا الخل هو اللي كيخلي الكيكه تنفخ وتجي خفيفه من الداخل. بوغ لا ديكوراسيون تقدروا تزوقوا باش ما بغيتو. انا عندي اللوز، سانسيرمون عندي اللوز، كون بغيت ندير اللوز، ولكن انايا كيعجبني هاد الكاوكاو تا هو كان ديجا عندي، حيت فيه واحد لا كولور كي فا ريسورتير لو كيك. غندخل هاد الكيكه للفران اللي كنت ديجا سخنته بوندون ان كاردور على 180 درجه مئويه. كي كندخل الكيك كنقص العافيه حتى
المينيموم وكنخليه كيطيب على خاطرو. كل ما طاب بالمهل كل ما هاد الكيك كيطلع مزيان. دابا جيت نبارطاجي معكم هاد لارتيكل هذا que je viens de recevoir aujourd'hui. Alors هادي كومبينيزون جلابه نقربها لكم تشوفوا كيفاش دايره. جلابه كومبينيزون pour sortir un petit peu de l'ordinaire. دونك انا غنخلي لكم النيميرو تليفون و ديال لا بيرسون qui fait ce genre de combinaison في la barre d'infos. و si vous êtes intéressé bien sûr واللي بغا يدير شي حاجه بحال هكايا عندها دي زارتيكل زوينين فريمون زوينين بزاف دي تروك تري اوريجينو كي سورت دو لوردينير من غير جلابه ولا هذا جلابه عينه منها ديما جلابه دابا وخرجوا حاجات اخرين qui font rappel à Jellaba tout en restant dans le style marocain. أنا غادي نقيسها ونوريكم كيفاش كتجي. كان هذا هو الفيديو ديال اليوم وكنتمنى يكون عجبكم ونتلاقى معكم في الفيديو الجاي ان شاء الله.